اللهم يا جابر المنكسرين، يا من جبرت بخاطر سيدنا ونبينا محمد فغسلت أحزانه في رجب بالإسراء والمعراج، وجبرت خاطره في شعبان فوليته قبلة يرضاها، وأعلنت على الملأ أنك وملائكتك تصلون عليه، وأمرتنا بالصلاة عليه صلى الله عليه وسلم. نسألك يا الله بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو علمته أحدا من خلقك، أو احتفظت به في علم الغيب عندك، أن تجبر بخاطرنا كما جبرت بخاطر نبيك محمد، وأن تجبر بخاطرنا جبرا يليق بقدرتك وعظمتك وكرمك، وأن تتقبل منا دعاءنا، وأن تعطينا سؤالنا، وأن تبلغنا رمضان ونحن في أحسن حال، وأن تدخلنا الجنة برحمتك في صحبة نبيك ورسولك وحبيبك وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.